السلام عليكم. ترامب يهين ابن سلمان ولي عهد السعودية اللي هو الملك الفعلي للسعودية. باباه راه كيما بوتفليقة ربي يرحمه بكري، راك معايا، راه بالكروسة وراه يديروا له les couches وحالته حالة. وش قال عليه خاوتي؟ هذو ما تلقاوهاش في الجزيرة وفي العربية وفي الحدث وسكاي نيوز. وش قال له خاوتي؟ قال لهم ترامب، قال لهم باللي بن سلمان، قال لهم كان يعتقد انه لن ي kiss my ass، راك، لكنه فعل ذلك، يجب ان يكون لطيفا معي. تخيلوا خوتي، خادم الحرمين يقول عليه ترامب كيما هكذا. ها مؤخرا تاعو حاشاكم ما يغسلهاش، معمره بالقاذورات. القور هذو ما يغسلوش مؤخرات تاعهم. إهانة ما بعدها إهانة. Au moins يخرج يرد غير كلمة، غير كلمة ولا زوج، والو. الحمد لله خوتي، احنا في الجزائر ما عندناش قواعد أمريكية، الحمد لله اخويا. واحد ما يتحكم فينا، واحد ما يتصرف فينا. وتحية الجزائر والسلام عليكم.